شايلته بقصته، مبين ما مدنك شيلته بقصته، ابني يموت واقف هيك علمته، مبين الشاعر مصطفى حرب البصري، مبين ما مدنك شيلته بقصته، ابني يموت واقف هيك علمته. اوقف اوقف قلت له خي دنق لك التاريخ، وياخذ من ضواك الظلمة كاتلته. اللي يختل مات وان العاش قد تعليق، ولا ينطبق حسها من الثغيب اخته. الحدر دخانهن هوس وما طخ راس، هذا زنود زرق تصير فاتحته. وليدي حط ايدك بخصر الجن هليل وصيح، ما يعبرني واحد مرة مخلفته بعد.